نروحوا للفرق الثالث. شوفي، الطباخة اللي هي موهوبة تبقى تستنى طلبيات، أما صاحبة المشروع رايحة كل مرة تخلق، تدير فرصة. نفهمها لك. شوفي، كاين طباخات دايما نشروا الصور ولا منشورات ويستنوا انهم يجيهم تفاعل، يجيهم اعجابات، يجيهم تعليقات. اذا جاهم رايحين يفرحوا، اذا ما جاهمش راح يحسوا بواحد الاحباط، ولا تبدا كدير في نفسها انه الناس ما تعجبهمش الخدمة تاعي، مش عارفه. مهم كل وحده واش يجيها الشعور، مهم شعور نتاع ماشي مليح، فهمتي؟ بينما الحقيقة انه الطباخه اللي هي عندها اصلا هي صاحبه مشروع كما قلنا هنا، هي تعرف الناس القيمة اللي راهي تقدمها. اذا حبيتي الطريقة كيفاش تربحي من المهارة نتاعك، علقي لي في التعليقات، كتبي لي كلمة تم ولا كلمة مهتمه، رايحة نبعث لك التفاصيل. سلام.